السلام عليكم وأهلا ومرحبا بكم عزيزاتي أعزائي في فيديو جديد بوصفة جديدة خفيفة ولذيذة. ولكن أولا أود شكركم جميعا على المتابعة والتشجيع اللي فعلا كيعطيني دعم كبير من خلال تعليقاتكم ومشاهداتكم والاشتراك ديالكم في القناة. وصفة اليوم هي الدجاج المقطع قطع صغيرة والعجين المورق اللي وضعناها على شكل مثلثات. مهم نخليكم تشوفوا المقدمة. هنا كيف كتشوفوا الزيت حاولت ما امكن نقلل منه باش نشحر البصله، ومن بعد غنضيف ليها الدجاج لان الكثير من الدهون غتضاف دهون العجين المورق والانواع الجبنه، لان كاين جبنه الموتزاريلا وجبنه البارميزان، كلهم هادو كيزيدوا الدهنيات في الوصفه وكيزيدوا التقلوها. لهذا حاولت ما امكن نوضع فقط 2 معالق زيت. ملي ضفنا العطرية على الدجاج كنحاولوا ما امكن نحركو تحريك مستمر وعلى نار متوسطة، نحاولوا نحركو وفي نفس الوقت لان الدجاج خصنا نحاولوا نحافظوا على الرطوبة، يبقى رطب ميكونش يعني يابس، لان مازال غيدخل في الوصفة او مازال غيدخل في العجين المورق ويدخل الفرن. من بعد ما عزلنا الزعتر الطري او الزعتر خليناها على النار فقط لثواني، ومن بعد طفينا عليه. وكي كتشوفوا هنا اضفنا جبنه الموتزاريلا المبشوره وجبنه البارميزان. المهم الجبن ملي كتتم الاضافه ديالو خصو يكون خارج النار. وبالنسبه للاخوات اللي في المغرب، الا تعذر عليكم الحصول على جبنه البارميزان فمن الممكن تعويضها بجبنه الجبن الاحمر، الجبن الاسباني كنظن اللي هو غودا، ولا ما عرفت عنده اسماء اخرى اللي متوجده بكثره، اللي زعما كتوجد بكثره وفي المتناول. هنا بالنسبه للعجين المورق انا استعملت هذا العجين الجاهز لانه كيسهل الخطوات ديال التحضير، غير من الاحسن تخليوه في الثلاجه، لان الا خليتوه في الثلاجه وجبدتوه كيكون سهل الاستعمال ديالو، لان كيكون الدهنيات ديالو مازال شويه جامده، يعني كيتسهل عليكم تشكيله على شكل مربع.
وحاولوا ما أمكن تجيبوا مربعات يعني متساوية، يعني مربع عنده الأضلاع متساوية باش تقدروا تشكلوا المثلث يعني بلا صعوبة. كنوضعوا الدجاج داخل المربع، كنوضعوه في الجانب باش نقدروا نغلقوا المربع باش يجينا على شكل مثلث. كنوضعوا الماء في الاطراف، فقط في الاطراف لكي يسهل علينا نصفوها. شفتي باش نحكموا تلصيق الجوانب باش ما تخرجش لينا الحشوه. انا هنا استعملت الدجاج، ممكن تستعملوا اي لحم اخر. انا فضلت الدجاج لانه خفيف بالنسبه لي، انا تيجيني يعني باش تجي الوصفه خفيفه. تقدروا تستعملوا حتى الكفته، يعني كفته الدجاج ولا كفته اللحم الاحمر، يعني اللي كتفضلوا. هنا كندهنوا هادو المثلثات بالبيض اللي ضفنا ليه قطرات من خل التفاح، فقط قطرات لتخفيف رائحه البيض. كنحاولوا نثقبوهم من الجوانب بعود الأسنان أو بأي شيء يعني يكون رفيع باش نخرجوا منهم الهواء صافي، وندخلوهم للفرن. هنا المثلثات ديالنا خرجناهم من الفرن، كيجيو مقرمشين محمرين ومقرمشين، وفي الوسط ديالهم كي كتشوفوا كيجيو رطبين ساردين من الداخل ومقرمشين من برا، يعني كيجيو روعة. وصلنا لنهاية الفيديو، شكرا لكم، وما تنساونيش بتعليقاتكم والإعجاب ديالكم والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد. مع السلامة وإلى فيديو قادم.